يبدأ الفيلم مع تيس وهي تدور على مفتاح البيت اللي استأجرته في صندوق الأمان اللي بيكون جنب باب البيت، ولما ما تلقى المفتاح تتصل على الشركة اللي استأجرت منها البيت بس ما حد يرد عليها، فبتسيب رسالة للمجيب الآلي تقول لهم فيها إنها ما حصلت مفتاح البيت في صندوق الأمان زي ما قالوا لها، وبيكون الجو ممطر فتجلس في السيارة وتشوف إنه في أحد في البيت، فتروح وتدق على الباب ويفتح لها كيف وتسأله إذا كان رقم البيت هو 476 بشارع بربري، فيقول لها إنه لسه مستأجر جديد ومو حافظ العنوان. وهنا بتستغرب تيس وتقول له إنها حجزت البيت من خلال تطبيق قبل شهر، فيقول لها إنه هو كمان حجز البيت عبر التطبيق، وتقول له إنهم رسلوا لها رمز صندوق الأمان اللي حتلقى فيه مفتاح البيت، فبيعرض عليها إنها تدخل لين ما حد من الشركة يرد عليها، فبتوافق. ولما تدخل البيت تطلب منه إنه يوريها الرسالة اللي جته من الشركة، فيقول لها إنه حيوريها تأكيد الحجز على جوال، وتسأله عن مكان الحمام، فيقول لها على مكانه بعد ما تخرج. بيوريها تأكيد الحجز ورقم صندوق الأمان اللي جنب باب البيت، واللي بيكون نفس الرقم اللي الشركة أرسلت له هو، فيقول لها إنها ممكن ترتاح وتجلس معاه في البيت. وبعدها بيروح يسوي لها شاي وتجلس تدور على الفنادق الموجودة في المنطقة، ولما تتصل على الفندق وتسأل موظفة الاستقبال تقول لها إنه ما في غرف فاضية، فيقول لها كيف إنه في مؤتمر طبي في المنطقة وكل الفنادق حتكون مليانة لمدة يومين على الأقل، ويعرض عليها إنها تنام في غرفة النوم وهو حينام على الكنبة. وبيكون واضح إنه تيس خايفة منه، لكن ما بيكون عندها حل غير إنها توافق على عرضه. ولما تدخل لغرفة النوم تلقى محفظة كيف، فتطلع بطاقته وتصورها، وبعدها بتخرج وتعطي له المحفظة وتدخل الحمام. ولما تطلع تشوف إنه كيف محضر لها عصير، ويقول لها أنا عارف إنك خفت تشربي من الشاي اللي سويته، إني شخص غريب ولازم تحذري مني، ويسألها عن سبب زيارتها لبالتمر، فتقول له إنها جاية لمقابلة عمل مع منتجة أفلام وثائقية. ولما تقول له عن اسم المنتجة يقول لها إنه شاف لها فيلم وعجبه، وتبدأ تيس ترتاح لوجوده ويتكلموا عن الفيلم وعن شغلها. وبعدها بتدخل لغرفة النوم وتقفل الباب عشان تنام، وفي الليل بتصحى من النوم وتلقى إنه الباب مفتوح، وتسمع صوت كيف اللي بيصرخ وهو نايم، فبتروح تصحيه ويصحى من النوم وهو مفجوع، وتسأله إذا كان فتح باب غرفتها، فيرد عليها بالنفي ويطلب منها إنها ما تفجع زي كذا مرة ثانية، فترجع لغرفتها وتنام. وثاني يوم بتصحى من النوم وما تلقى كيف في البيت، وتشوف إنه ساب لها رسالة كاتب فيها إنه خرج وراح يرجع للساعة 4. وبعدها بتخرج تيس عشان تروح لمكان المقابلة، وتلاحظ إنه كل البيوت اللي في الشارع مهجورة. وبعدها بتوصل الكافيه اللي حتقابل فيه منتجة الفيلم، وبعد ما تخلص المقابلة تقول لها انها ساكن في حي بالتمر، وهنا تقول لها المنتجة انه هذه المنطقة خطرة وتطلب منها انها تشوف اي مكان ثاني تسكن فيه، لكن تيس ما تهتم للموضوع وتقول لها انها قوية وما حد يقدر يضايقها. وبعدها بتروح للبيت وتلقى انه واحد ينادي عليها ويبغى يقول لها حاجة، ولما يجري باتجاهها بتخاف منه وتجري للبيت بسرعة، ويقول لها انها ما تدخل البيت هذا، لكنها بتدخل وتقفل الباب وراها ويطلب منها انها تخرج من البيت بسرعة، فتخاف منه وتتصل بالشرطة وتقول لهم عن اللي صار معاها، فيردوا عليها انه كل الضباط مشغولين وما حيقدروا يرسلوا لها احد، فتحاول انها تهدي نفسها. وبعدها بتدور على مناديل الحمام في كل مكان بس ما تحصل المناديل وتنزل القبو، بس بعد ما تاخذ المناديل وتطلع على السلالم بيتقفل عليها باب القبو، فتحاول انها تفتحه لكن بدون فائدة، فتدور على اي حاجة ممكن تساعدها لفتح الباب، وتشوف حبل خارج من الجدار فتشد الحبل وينفتح باب سري في الجدار، وتحاول تشوف ايش موجود هناك بس المكان بيكون مظلم وما تقدر تشوف حاجة، فتجيب مراية وتثبتها على الارض تحت اللمبة عشان تعكس ضوءها للمكان، وتشوف انه ممر وفي ضوء جاي من اخر الممر، وتروح باتجاه الضوء بحذر وتلقى انه في غرفة فيها كاميرا مثبتة باتجاه سرير عليه دم وجنبه سطر صغير على الارض، فتترعب وتطلع من الغرفة بسرعة وتروح لشباك القبو الصغير وتشوف كيف واقف عند الباب، فتدق على الشباك وتصرخ الين ما شافها كيف، وسألها عن السبب اللي خلاها تنزل القبو، فطلبت منه انه يفتح الشباك وياخذ المفتاح، وبعدها بيطلع من القبو بتكون منهارة ومرعوبة وتقول له عن اللي شافته في القبو وعن الغرفة السرية وانه اكيد صار فيها حاجات بشعة، فتروح وتاخذ شنطتها وتقول له انها حتطلع من البيت، فيطلب منها انها تهدى وتستنى شوية، ويقول لها انه حينزل القبو ويتأكد من كلامها بنفسه، ويطلب منها ما تمشي عشان لو تكفل عليه باب القبو، فتحاول انها تمنعه لكن بيكون مصر على النزول، ولما يتأخر كيف بتنزل تيس وراه وتنادي عليه لكن ما بيرد عليها، وقبل ما يتقفل باب القبو عليها تحط الكرسي قدام وتنزل القبو ثاني وتنادي على كيف لكن ما بيرد عليها، فتولع كشاف جواله وتدخل الممر وبتدور عليه في الغرفة لكنها ما بتلقاه، وتشوف انه في باب ثاني، ولما فتحت الباب شافت سلالم شكلها قديم، فبدأت تنزل وسمعت صوت كيف ينادي عليها ويطلب منها المساعدة، ووقتها بتتغير ملامح وجهها وبتكون خايفة محتارة بين انها تخرج من المكان او تكمل عشان تساعد كيف، وتسمع صوته وهو يناديها فتتخذ قرارها وتنزل بحذر وتمشي ورا صوت كيف إلى ما تشوف أقفاص حديدية على الأرض، وفجأة بيطلع كيف قدامها وبيكون مرعوب، فتسأله عن السبب اللي خلاه ينزل وتطلب منه انهم يغادروا المكان، فيقول لها انهم ما راح يقدروا يخرجوا وانه في حاجة عضته، وهنا بتظهر حرمة متوحشة وتمسك راس كيف وتضربه في الجدار لين ما يتكسر، وتوقف تيس وهي مصدومة من المنظر، ولما كيف بيموت تهجم على تيس، ويظهر لنا شخص جديد اسمه اي جي وهو يسوق السيارة ومشغل اغاني، وبعدها بيجي اتصال من زميلته في الشغل وتقول له عن المذيعة ميغان اللي تشتغل معاه في البرنامج وانها قدمت عليه شكوى بالتحرش، وعشان كذا القناة حتفصله من الشغل وحينتشر الخبر في بعض المجلات بكرة،
وتقول له انه هذا معناته انك ما حتقدر تشتغل في اي قناة ثانية. وبعدها بيروح للمستشار المالي ويقول له انه وضعه المالي بعد ما انفصل من القناة حيكون سيء، وانه خلال 3 شهور ما حيقدر يغطي نفقاته الخاصة، ويقول له انه ما راح يشتغل معاه بعد كذا لانه قريبا ما حيقدر يدفع له مرتبه. وفي اليوم اللي بعده بيسافر يجي على بالتمر، وفي المطار بيشوف انه خبر تحرشه بزميلته نزل على الاخبار، ويتصل عليه المحامي ويقول له يجي انه مسافر لبالتمر. وبعدها بيفهم المحامي انه من الخطر يسافر في الوقت الحالي وانه ممكن ينحبس في اي وقت، وسفره بيعني انه هرب من الشرطة. فبيفهم جاك ويقول له انه مسافر عشان يبيع البيت اللي بيملكه الا ما حيقدر يدفع تعب المحامي، ويقول له انه يبغى يتكلم مع ميغان ويعتذر له. فيطلب منه المحامي انه ما يتكلم الا من خلاله عشان ممكن تستغل اي حاجة يقولها في المكالمة ضده. وبعدها بيروح للشركة اللي تأجر له البيت وياخذ المفتاح من الموظفة، ولما يدخل البيت بيشوف انه باب القبو مفتوح ويقفله، ولما يدخل الحمام بيشوف حاجات كيف ويسمع صوت جاي من القبو، وبيحس انه في احد معاه في البيت، وخصوصا لما شاف شنطة كيف وتيس. فيتصل على الشركة ويسألهم اذا في احد مستاجر البيت في الوقت الحالي، فبيأكدوا له انه ما في احد مستاجر البيت. فيقول لهم انه حصل شنطة فيها ملابس وحاجات شخصية، فتقول الموظف انه ما في احد مستاجر البيت وتقفل المكالمة. وبعدها بتتصل عليه امه وتقول له انهم ما هم مصدقين الكلام اللي انقال عليه، وتطلب منه انه يرجع للبيت. وفي الليل بيروح لحانه ويقابل صديقه اللي ما شافه من فترة طويلة، ويعترف له انه فعلا اتحرش بزميلته. ولما يرجع للبيت بيتصل على ميغان، ولما ما ترد عليه بيسيب لها رسالة يعتذر لها فيها عن اللي سواه معاه. وثاني يوم الصبح بيفتح الشنطة اللي فيها ملابس تيس ويدور على أي حاجة ممكن تعرفه على صاحب الشنطة، ويحصل لابتوب ويحاول يفتحه لكن بيكون عليه باسور. وهنا يقرر إنه ينزل القبو وياخذ معاه كشاف وسكين، ولما ينزل يشوف إنه في حبل مثبت على الجدار، وأول ما يشد الحبل بينفتح باب في الجدار ويشوف إنه في ممر سري. فيطلع للبيت بسرعة ويبحث عن ملكية الممرات السرية اللي بتكون تحت البيت عشان يعرف إذا كانت حتنضم لمساحة البيت اللي حيبيعه ولا لا. ولما يعرف إنه مساحة الممر السري تنضاف لمساحة البيت ياخذ معاه المتر ويقيس طول الممر، ويدخل الغرفة وياخذ مقاساتها، ويكتشف المدخل جنب الغرفة. فينزل وياخذ مقاسات المكان إلى ما يوصل لغرفة فيها تلفزيون شغال. وفجأة المتر بينشد من يده وتهجم عليه حرمة متوحشة، فيترعب منها ويصرخ ويحاول إنه يهرب، لكنها بتمسكه وترميه داخل قفص حديدي. ويقابل تيس اللي بتحاول إنها تهديه. ونرجع بالزمن للماضي ونشوف فرانك وهو رايح للسوبر ماركت، ويطلب من الموظف إنها توريه مكان مستلزمات الأطفال وتسأله إذا كان عنده طفل، فيقول له إنه حيولد قريب. وبعدها بيخرج من السوبر ماركت ويشوف واحدة خارجة وتركب سيارتها، فبيمشي وراها ويوقف قدام بيتها. ولما يرجع لبيته بيقابل واحد من الجيران ويقول له انه حينتقل من البيت قريب، وانه كل الحي حينتقلوا من هنا بسبب نقص الخدمات، ويسأله اذا هو كمان حينقل من البيت، فيقول له انه ما راح يسيب بيته وياخذ الحاجات اللي اشتراها ويدخل البيت ويتوجه للقبو. اول ما يفتح الباب نسمع صوت وحده بتصرخ. ونرجع ثاني لتيس واللي بتفهم ايجي انه يكون هادي عشان الحرمه المتوحشه ما تاذيه، وتقول له انها بتعاملهم على انهم اطفالها. وهنا بيشوفها جيك وهي تعطيه رضاعه اطفال كبيره وتحاول انها تخليه يشرب منها لكنه بيرفض، فبتسيبه وتقدمها لتيس اللي بتشرب منها. ولما يصرخ ايجي بتدخل للقفص وتاخذه، فيترجاها انها تسيبه لكنها بتاخذه للغرفه اللي فيها التلفزيون وتنفذ عليه الارشادات المقدمه في برنامج تربيه الاطفال. وهنا بتستغل تيس الفرصه وتطلع من المكان وتجري باتجاه باب الممر، بس وقتها بتدعس على المتر اللي كان ايجي بيستعمله، فتسمع الحرمه وتجري تيس بسرعه وتخرج من الممر وتحصل ان باب القبو مقفل، فتروح بسرعه على الشباك وتكسر الزجاج وتحاول انها تخرج منه. وهنا بيظهر جاك ويسحبها، وبعد ما تخرج بتشوف انه الحرمه وصلت للشباك وانها هربت منها في اخر لحظه. وبعدها تقول لجاك انه في واحد جوا ولازم ينقذه، فينصحها بانها تهرب من المكان بسرعه قبل ما يدخل الليل عشان هي بتخرج في الليل وتصطاد. وفي نفس الوقت بيكون ايجي قدر يهرب من الغرفه ويتمشى في الممر الى ما وصل لغرفه ثانيه يسمع فيها صوت تلفزيون. ولما يدخل الغرفه بيحصل فرانكو اللي بيكون صار عجوز ونايم على السرير وما يقدر انه يتكلم ولا يتحرك، ويأشر على الطاوله بيده عشان يبغى يشرب مويه. ويشوف ايجي اشرطه فيديو عليه اسامي بنات، وبيكونوا البنات اللي خطفهم فرانك وهو صغير وعذبهم واعتدى عليهم. وبعدها بيأشروا على الطاولة ثاني بس ما بيفهم عليه ايجي، فبيقرب الطاولة منه ويطلع فرانك مسدس من الدرج ويقتل نفسه. وفي اللحظة هذه بتتصل تيس على الشرطة، ولما يوصلوا تقول لهم عن اللي صار معاه في البيت وتطلب منهم انهم يروحوا معاه عشان ينقذوا ايجي، بس ما بيكون مقتنعين بالكلام اللي تقوله. ولما يروحوا معاه للبيت يطلبوا منها انها تفتح الباب، ولما تحاول انها تكسر الباب امنعها الضابط. وهنا بتقول انه في واحدة مجنونة في القبو حتقتل رجال بريء، فبيفهمها انه ما في احد في البيت وانه هي تحاول تكسر باب بيت مو ملكها وانه حيقبض عليها لو ما ابتعدت عن الباب. وبعدها بيسيبها ويمشي. وفي الليل بتكسر تيس الشباك وتدخل تاخذ مفتاح السيارة، واول ما تركب السيارة بتظهر الحرمة وتنط على السيارة وتحاول انها تكسر الزجاج، فتدعس تيس على البنزين وتصدمها بالبيت وتفقد الوعي، فتخرج تيس من السيارة وتدخل القبو عشان تساعد ايجي. ولما يسمع ايجي صوت واحد يقترب منه فيمسك مسدس فرانك ويطلق النار، فتيجي الطلقة على تيس وتطيح على الارض ويعتذر لها ايجي ويقول لها انه ما كان يقصدها، فتقول له انها عارفه. وبعدها بتستند عليه ويخرجوا من البيت، وتشوف تيس انه الحرمه اختفت، فيجروا هم الاثنين وبيشوفوا جاك وهو يأشر له، بيروحوا عنده
وبعدها بيعرفهم انه الحرمة هذه عايشة في القبو من 40 سنة، وانها واحدة من اطفال الحريم اللي اختطفهم فرانك وحبسهم في القبو واعتدى عليهم وخلف منهم. وتسأله تيس اذا كان متأكد انها ما راح تجي هنا، فيقول له انه ساكن في الحي هذا من 15 سنة وانها ما قد جت للمكان هذا. وفي نفس اللحظة بتوصل لهم وتهجم على جاك وتكتب، فيجروا من وراها ويهربوا. وبعدها بيطلع يجي على السلالم وتناديه تيس عشان يستناها، وتوصل الحرمة ليهم وتطلب منه تيس انه يستخدم المسدس، وبيكون يجي خايف ويده بترجف، بيطيح منه المسدس ويقول له انه ما في مكان يهربوا عليه، وينادي على الحرمة ويقول لها انها تاخذ طفلتها ويدف تيس من على السطح. فتنط الحرمة ورا تيس وتقدر انها تنقذها، ويروح يجي عشان يتأكد من انهم ماتوا، لكن بيلقى انه تيس لسه عايشة، فيعتذر لها ويقول لها انه ما كان عنده حل ثاني. وهنا بتقوم الحرمة وتقتله بطريقة بشعة، وبعدها بتروح لتيس وتناديها بطفلتي وتأشر لها على البيت، فتفهمها تيس انها ما تقدر تتحرك، ويبان على الحرمة انها خايفة على تيس بسبب الجرح اللي في بطنها. وفي النهاية بتمسك تيس المسدس وتطلق عليها النار وتقتلها. وبكذا عزيزي المتابع يكون الفيلم خلص. شكرا على المتابعة. إذا عجبك المقطع لا تنسى اللايك والاشتراك في القناة وتفعيل زر التنبيهات ليصلك كل جديد، ومع السلامة.